باش نشد الصف هذا الكل انا على استيكامات، فوقي فلوس انا تنخلص بالكارتة، اما ظهر فيه ما عندوش TPE. هاو عندي 20,000، زعما يصرف لي؟ سلام بابا، عندك صرف 20؟ الصرف هو اللي ما عنديش ولدي، برا صرف وارجع لي. والله عرفته. باهي، النجم نخلص بالكارتة؟ لا، ما عنديش من الماكينة نتاع الكارتة بابا. ظهر فيه جارك عنده TPE. باهي باهي، ارجع تو نصرف لك. خلي عليك، ما تعبش روحك. سلام خويا، اعطيني استيكامات، وبالله النجم نخلص بالكارتة؟ خلص كيما يساعدك خويا. انت زادة كان عندك مشروع وتحب تعمل خطوة لقدام تربحك وقت، هذا شنو لازمك تعرف على ال terminal de paiement électronique. مع TPE، les paiements يتعديو بالوقت، هكا تسرع وتسهل الخلاص على les clients تاعك. ال TPE يرتحك من مشاكل الصرف والاغلاط اللي ممكن يصيروا في الكاسة. اكثر من هكا، ال TPE يعطيك فكرة واضحة على حساباتك ويعطي لمشروعك اكثر قيمة وحداثة. ال TPE هو اول خطوة لقدام باش تطور مشروعك وتسهل على روحك الخدمة. التجاري بنك، فيكم واثقون.